قلنا غنبداو ب l'épreuve sportive. دوزت l'épreuve sportive ديالي comme il faut. ملي بغيت نشوف les résultats ديالي، لقيت بلي mon numéro اللي عطاونا هاد la carte هادي le matin باش ندوزو ال concours، لقيت ال numéro ديالي ب un autre nom، بسميه ديال انسان اخر اللي انا عندي des épreuves اللي هو ما دوزش ال concours كاع، ما كانش كاع في l'épreuve sportive. Alors مشيت pour une réclamation عند المدير نهار le lendemain الصباح. مشينا عنده، دخلنا للاداره، استقبلنا مزيان. ملي بغيت نطلب، قلت له زعما كيفاش هادشي ان الرقم ديالي لقيتو عند واحد اخر؟ قال لك بلي كيبدلوا les numéros. ما فهمتش انا كيفاش، واش الناس كيدوزو ال concours كندوزو ب un numéro d'examen وال résultat غتخرج منا برقم اخر؟ واش هادشي واش عنده شي تفسير؟ مازال كنطالبوا انا لحد الان، ما قنعنيش بداكشي اللي قال لي كله، ما تقنعتش. وجبد ليا des listes مخربقين، ما كيخلينيش نشوف مزيان، وكانوا معاه جوج ديال les coachs اخرين ديال ال volley، alors que انا كنت في une discipline de taekwondo. ملي طلبت يجيب لي les coachs اللي دوزو ليا هما اللي قنعوني، ما قبلش. جاب لي des coachs اخرين اللي ما كنعرفهمش انا كاع، وكيحاولوا يقنعوني بحاجة ما بقاش تدخل ليا راسي. تيقول لي بلي انت باقا صغيره، عندك الحق دوزي العام الجاي ومرحبا بك، وانا غنعاونك دوزي concours اخر ديال نفس المعهد في 16. كيفاش هادشي؟ وانا بغيت شي حاجة تجي انت دوز لي انا واحد اخر بلاصتي. لحد الان انا عارفه كنطالب باستفسار وكنطالب جلاله الملك نصره الله، بغيت هادشي يوصلوا وشوفوا واش حنا في 2017 مازال كنعيشوا حوايج بحال هادشي. وشكرا.